اول حاجه لو عندك كحه او برد بلاش قهوه ولا شاي ولا كافيين. بلاش كمان الاكلات اللي بتزود الهستامين. في ناس كتير لما بيجي لها ادوار كحه بالذات مش عارفه ان الشاي والقهوه ممنوعين والمشروبات الغازيه كمان ممنوعه. طب ممنوعين ليه؟ ممنوعين عشان الحاجات دي مضره للبول، فبالتالي بتميل ان هي بتجفف الجسم. فعشان كده المخاط بيبقى اكثر سماكه، فادوار الكحه بتزيد. فانت لو عندك كحه امتنع عن الشاي والقهوه والمشروبات الغازيه. كمان في اكلات بيبقى فيها نسبه عاليه من الهستامين. احنا عارفين ان الهستامين دي مواد كيميائيه الجهاز المناعي بيفرزها عشان تتخلص من اي حاجه مضره بالجسم. الجسم بيهاجم الاشياء اللي هي بتهاجمه من خلال افراز الهستامين. ففي اكلات بتزود الهستامين، فبالتالي هتزود المخاط، فبالتالي هتزود الكحه برضو. الهستامين الاكلات اللي زايده قوي فيه اللي المفروض تخف منها لو عندك برد او كحه: الافوكادو، المشروم، الفراوله، الكحول، بس الحمد لله ما فيش حد عندنا بيشرب كحول، الخل، الاطعمه المخمره، وكمان اللبن. اللبن فيه نقطه، هو اللبن فيه فيتامين د وكالسيوم مهم للمناعه. ما نقدرش نقول امتنع عن منتجات الالبان خالص لانها بتزود المناعه، بس اللبن برضو تحاول يبقى فيه توازن، لان اللبن نفسه بيزود برضو المخاط. فاللبن برضو حاول تقلل منه بس ما تمنعوش خالص لو انت عندك ادوار كحه شديده. في حاجه تانية كمان، الاكلات اللي هي الدسمه، الجانك فود مثلا، اللي مشبعه بالدهون، الدهون والزيوت والاكل الدسم بصفه عامه برضو بيزود انتاج المخاط، فبالتالي بيزود الكحه. يبقى بلاش اكل دسم دهون كتير، بلاش قهوه وشاي، بلاش قللوا الالبان والاكلات اللي فيها هستامين اللي قلنا عليها. طيب بالنسبه للالبان يا دكتور، ممكن نعوضه بالسكيم ميلك او اللبن خالي الدسم ولا لا؟ هو يعني الالبان يبقى فيه توازن فيها في ادوار الكحه، يعني ممكن زبادي بس على خفيف، انما اللبن نفسه هيزود المخاط. فبلاش ايام البرد يعني.